السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله، وعيدكم مبارك سعيد وكل عام وانتم بخير. اخواني اخواتي، هذا الفيديو بالنسبة اللي غادي تشوفوه بانه في المدينة المنورة بالمملكة العربية السعودية، اللي هي مدينة رائعة وجميلة كما كتشوفوا، النظافة فيها رائعة، وكذلك الشوارع ديالها كيفاش واسعين. هنا كنا غاديين اخواني اخواتي للمسجد قباء باش نشوفوا حتى هو من دوك المزارات اللي كنزوروهم هنا في هذه المدينة المنورة، وغادي نصلي واحد جوج ركعات ان شاء الله تمايا. من بعد غدا او من بعد هذا الفيديو ان شاء الله غادي نصور لكم ذاك المسجد وتشوفوا حتى نتوما كذلك ان شاء الله. واخواتي، كنتمنى من الله سبحانه وتعالى ما يحرم حتى شي واحد من زيارة هذه الاماكن المقدسة والاماكن الرائعة بكل صراحة كما كتشوفوا. اخواني اخواتي، الى اللقاء، مع السلامه، وما تنسوناش بالاشتراك واللايك والجرس والتعليق ديالكم.